السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله سمعت الرئيس السابق متاع ال commission litige سي كريم، اللي الناس الكل نقدروه ونحبوه، واللي عملوا سي كريم ما يتنساش، inoubliable. والناس اللي شاركت و l'équipe بتاع ال commission litige اللي خدمت في وقت 6 مليارات وحتى الحملة الثانية، هذا ما ينسى حد ودخل التاريخ وما عادش يتفسخ. Alors كل احترامات وتقدير كريم العكروت. حسب الفيديو اللي عملته سي كريم، عنده بعد الكلام اللي قلته كل، اللي هو 70%، 75% صحيح. جماهير l'Étoile في بالها بالحالة الكارثية اللي عليها الجمعية هذه المالية، الحالة الكارثية المالية وال côté sportif وال saison الحبوب اللي تعديت، الله لا يعاودها علينا. هذا كل موافقينك فيه. بالنسبة سي سامي السعيدي، ما نستحقوا لحتى حد باش يشكره لنا، على خاطر نعرفوه راجل وسيد رجال و étoiliste بأتم معنى الكلمة، ما نختلفوش في الشيء هذا. لكن عندك عنوان برك اخترته لك الفيديو اللي عملته، هو الغموض. ما وريتش الرؤية الصحيحة بتاعك، شنو ناوي تعمل انت، هذا l'essentiel. قلت حتى اذا كان احنا ما تقدمناش ب liste ولا كذا، المشروع هذا نعطيوه للناس اللي باش تخدم. نوافقك 1000% اللي يلزم فما ناس compétents تشد l'Étoile، هذا لا شك ولا اختلاف فيه. لكن حاجة برك حبيتك تقولها وتمنيتك تقولها وما فماش علاش ما تقولهاش، وهذه من حقك ك étoiliste، ك abonné. انت توا مستقيل من لجنة فض النزاعات، ما عندك حتى صفة قانونية في l'Étoile، معناها محب كيفي كيفك، محب توا الوقت الحاضر انت محب. نعرفوك قاعد تتعاون في بعض المسائل المالية، نعرفوك وسمعنا وكذا. به أنا ايش حبيت، ايش تمنيت منك؟ تمنيتك تقول أني ككريم العكروت مستعد باش نحط قائمة ونخدم جمعيتي. يا راهو هذا من حقك، من حقك، ما تحشمش. علاش حاشم؟ من حقك. ما فهمتش علاش أنا. انت جاتك ال proposition وسبقت وحكيت انا وياك وقلت لي لا، راني ما نجمش نشد الرئاسة على خاطر خدمتي واني ما عنديش فلوس ودرا شنو. به فما حلينهم باش نكون صريح وواضح معاك على الاخر. راهو الاختلاف باهي، الاختلاف الرأي باهي. فما حلين، يا بكل صراحة وبكل شجاعة تتقدم وتحط ليستة وتخدم على روحك وتسير جمعيتك ومن حقك، de un. De deux. تقعد الاطراف الكل مع بعضكم، وسمعت حسب الكواليس الا باش تقعدوا مع بعضكم، وهذه حاجة خارقة للعادة، تقعدوا الناس الكل مع بعضكم وتخرجوا liste بوحده ترضي كل الاطراف وتخدم على روحك. علاش لا؟ اني je me demande علاش ما تقولش بكل صراحة نحب نعمل قائمة والا ندخل في قائمة موحدة اللي هو شنو هو المانع؟ انا نحب نعرف شنو هو المانع. انت في الفيديو بتاعك حكيت على كل شيء الا انت شنو ناوي تعمل. اش مازال هو le 25، c'est demain. كانك اخويا ناوي باش تتقدم وتعمل ليستا، تفضل اخويا او قدامك الكتابة العامة ومن حقك. كيف باش تقعد مع العباد وباش تتناقشوا وتصفيوا قلوبكم وتخرجوا بحلول وتخرجوا بليستة بوحدة، قائمة بوحدة، كيف كيف مرحبا بكم. أما حاجة برك اللي مانيش ماشي معاك فيها السي كريم، إذا كان باش تقعد تسير من وراء الستار انسى الموضوع، انسى الموضوع. ادخل خويا بأحقية، أنت عندك الحق باش تكون في الهيئة بتاع l'Étoile وتكون منتخبة ولا تسييرية ولا كيما تحب. خويا اقعدوا مع بعضكم الناس الكل، تفاهموا واخرجوا بليستة بوحدة. كان ما صارش هذايا قدم اخويا الليستة اللي عندك وتفضل اخدم جمعيتك. مناش خايف انت، مناش خايف باش تقول هالكلمة هذيا، حاشم بها ولا كيفاش؟ خلي يقولوا العباد هذايا، فهمت ولا؟ يحب هو يحكم ولا يحب هو درجة يحكم، احكم برا احكم، اما يلزمك تكون موجود، وجهك واسمك موجود في الهيئة. هذا الشراء. احنا بكلنا étoilistes، بكلنا étoilistes، نختلفوا كذا منا بغادي، اما في اخر المطاف الناس كل همها الوحيد هي الجمعية. فلذا انت حكيت في كل شيء الا برنامجك انت شنو ما قلتوش. يزينا سي كريم من ال dribblage direct، اجا قول راني اني نحب نقدم ليستا ونحب نسير l'Étoile. ما فما حتى حد étoiliste يجي يقول لك لا خويا انت ما عندكش الحق، ما فماش ما عندكش الحق. ويزينا خويا من المشاكل، ويزينا من الكراهية، ويزينا هذا مع هذا والاخر مع الاخر والاخر درا شنو. اقعدوا الناس الكل مع بعضكم، احكيوا، فضفضوا، كل واحد يخرج اللي عنده، يكلم سب ضربوا بالبونيه وبعد يخرجوا لنا بحل. هذا شران. OK انت عطيتنا 18 مليار، 22 الف abonnés، منا من غادي كذا، هذا كل نعرفوه، هذا كل نعرفوه. لكن الحاجة اللي ما قلتهاش ولا يلزمها تتقال، سواء تدخل انت بالليستة بتاعك بوجهك واسمك في الهيئة، وإلا تخرجوا بهيئة توافقية. والسلام عليكم ورحمة الله. هذا هو ال message، ساهل ماهل، ما فيه حتى شيء. سلام.